السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أيها الإخوة وأيتها الأخوات، يقول الله تعالى في كتابه الكريم: ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. صدق الله العظيم. هذه الآية رقم 43 وردت في سورة فاطر. إخوتي وأخواتي، هذا تحذير من الله لبني الإنسان، أنه اوعى تحاول تأذي أخوك الإنسان، لأنه الأذى الذي تضمره لأخيك الإنسان سيكون وبالا عليك. نصيحة. ومن النصيحة؟ من رب العالمين، لأنه هو المحاسب. مشكلة ما في شيء بيخفى عليه. الإنسان إذا حاسبك بحاسبك بأمور حياتك البسيطة، أما حساب الله يا الله شيء بيخوف. بحسب الإنسان من خلال صحته، هو بفرشته، هو بسيارته، هو راكب بده يسافر بطيارته، هو مسافر بالبحر لأنه هو معه دائما، هو عم ياكل الأكلات الطيبة وقاعد وعم يضحك. لا تشوفه مسكين قلبي أخذوه على المستشفى، قال والله معه فالج. شي بيخوف يا جماعة. الحساب مع الله ومع عبد الله. فإذا يقال إنه شخص كان مجذوب، الله، يدور بهالحارات ومعه سلة، العالم يتحننوا عليه، يعطوه أكل، يعطوه، وينادي بهالحارات هيك، يعني بصوت مسموع يسمعه كل الناس. مسكين مجذوب، هذا يعطيه رغيف، هذا يعطيه شو طابخ، يعطيه كذا، والأكل ما ياكله هو يوزعه على الأولاد، يلحقوا طعمين عمو، طعمين عمو، هذا شوفي معه بالسلة يعطيهم لهالأولاد، هذا يعطيه بردانة، هذا تفاحة، هذا فهو يعطيه أكله شربه كذا. المهم واحد يبدو سيء الخلق، هلا ماشي والله العظيم بنبقى نايمين بيعيط بيروش بفيقنا وكل يوم الثاني والله لا خلص الناس منه. الله، عم يشوي كبة مشوية، أخذ راس كبة مشوية من عنده وحط بقلبهم زرنيخ،
تعال يا فلان، خذ هذوليك كلهم. هذا يطلع هيك على السما مثل واحد يعني كأنه دعاله. حطه بهالسلة والولاد لاحقينه. وإذ هو من العادة بياخذ الأكلات بيطعميهم للولاد وبياكل شيء منهم. يوم يتلحقوا 3 أولاد، طالع الكبايات وكل واحد ولد أعطاه قرص. أكلوا هلا الكباية، هذا الولد كل واحد أكل قرصه وسلت بأرضه. ضجت العالم، اجتمعت العالم، وهذا من صاحب الكبايات كمان ركض. يعني شوف شو المشكلة. وإذ بيلاقي أولاده ال3 هن اللي أكلين الكبايات. يوميتها ما لحقوا غير هال3 أولاد. ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. سمم أولاده بإيده. لا يا أخي، حاول تخدم الناس، مو تأذي الناس. حاول تكسب الله من خلال خدمة الآخرين، مو من خلال إياك وإيذاء الآخرين، لأن الأذى سينعكس عليك. وقف مصالحك الله بيخليك تتعثر في حياتك. الله ما بيتعاند بيقولوا أو بيتخالف. مخالفة المرور مخالفة، أما مخالفة الله مخالفة بتخوف. فاكسبه، خلي الله سبحانه وتعالى يكون رضيان منك من خلال تنفيذ أوامره واجتناب نواهيه. الله أمرك بالإحسان إلى الناس، حاول تجتهد ما استطعت، تخدم الجميع بما تستطيع، ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها. إياك أن تضمر الشر لإنسان، لأن التاريخ مليان عظات وعبر، مليان. وين ما رحت وين ما طلعت سترى ما حل بمن ساروا في طريق الضياع والشقاء والخذلان. هن ضاعوا، واللي مشي عكسه فازوا برضاء الله وسعدوا وتولاهم الله، وكان الله لهم عونا ومعينا. الله يقول: ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. إياك يا أخي تخسر، بكفيك خسارة بتخسر الله. قليلة هي اللي بيخسر الله خسر كل شيء، مو بس بالدنيا. لو ماشي فيه قال: ولو أن إذا متنا تركنا لكان الموت راحة كل حي، ولكن إذا متنا بعثنا ونسأل بعد ذا عن كل شيء. في سؤال بالآخرة كمان، يعني حساب هون وحساب هنيك، وما أحلى حسابهم كمان. هون أمور مصالحك الدنيوية بتتكركب، أمور حياتك صحتك كذا مجي. أما المشكلة هنيك كمان، هنيك حساب على طول. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها لكان، وإلى أبد الآبدين، إما سعادة أبدية وإما شقاء أبدي.
نسأل الله أيها الإخوة أن يوفقنا لنأخذ من نصيحة الله، نأخذها لنطبقها في حياتنا، وأن نسعى جاهدين بأن لا نمكر بأحد، لا بكلمة ولا بهمزة ولا بنية ولا بتصرف من التصرفات التي تؤذيه. نسأل الله أن يوفقنا لنكون إخوة للجميع، محبين لهم، ساعين لخدمتهم لننال بذلك رضاء ربهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.